الخالق جل جلاله خلق الكون وأبدعه، وخلق الإنسان وجعله خليفة في الأرض، وخلق حول الإنسان مخلوقات لا تعد ولا تحصى من الحيوانات التي تسبح في البحار أو تحلق في السماء أو تمشي على الأرض، أنواع وأجناس وأشكال وألوان غاية في الجمال والتباين، تسبح في ملكوت الله الواسع، لتؤكد عظمة الخالق وقدرته المطلقة الفائقة. ومعنا اليوم 20 من أندر وأجمل الحيوانات الألبينية البيضاء، من الحيوانات التي تمتاز بجمالها الناصع البياض. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 1. الزرافة البيضاء. عثر على الزرافة البيضاء في كينيا، في محمية إيشاك بن هيروا. وكانت هذه الزرافة البيضاء تعاني من حالة نادرة من البياض الناجم عن عدم تصبغ خلايا الجلد، وحظيت باهتمام كبير في عام 2017 عندما شوهدت للمرة الأولى في المحمية الكينية. وكشف مسؤول المحمية أن الزرافة وصغيرها مصابين بمرض البهاق، وهي حالة وراثية تمنع التصبغ، وتؤدي إلى فقدان جزئي أو كلي للون الجلد. وللأسف في بداية عام 2020 قتلت الزرافة البيضاء الوحيدة في العالم على يد صيادين غير شرعيين في كينيا، وفق ما أعلنت الجمعية المحلية لحماية البيئة. وعثر على جيفتي الزرافة وابنها شمال شرقي كينيا. رقم 2. الفيل الأبيض. كان الفيل الأبيض مرتبطا بالممالك القديمة في شرق آسيا في ميانمار وكمبوديا وتايلاند، فكانت تعتبر الفيلة البيضاء حيوانات مقدسة، وفرضت قوانينا لحمايتها، ولم يكن يقتنيها سوى الأثرياء. بينما كان امتلاك فيل أبيض مصدرا للاحترام داخل المملكة، إلا أنه كان يتعين على ملاكها إنفاق الكثير على رعايتها، خاصة وأنها تحتاج كميات كبيرة من الغذاء الخاص. فكان بعض الملوك معتادين على إهداء رجال الحاشية الملكية المراد التخلص منهم فيلا أبيضا من أجل تدميرهم بسبب التكلفة العالية للعناية به. رقم 3. التمساح الأبيض. وهو واحد من أندر أنواع التماسيح في العالم، ويفتقد التمساح الأبيض الميلانين في جسمه، وهو ما يعطي له المظهر الأبيض الشاحب. والتمساح الأبيض نتاج تزاوج 2 من التماسيح العادية، ولكن واحدا منهم أو كلا الزوجين يحمل الصفات المتنحية والتي تجعله يولد ببشرة عاجية بيضاء. ولا يعيش التمساح الأبيض لفترة طويلة، فهو في أغلب الأحيان معرض للافتراس من قبل الحيوانات المفترسة الأخرى، وذلك لأن لونه يجعله غير قادر على التمويه والتخفي من الحيوانات المفترسة. ويعتبر التمساح الأبيض من التماسيح النادرة للغاية، ومعظمها توجد في حدائق الحيوان والمحميات الطبيعية. رقم 4. حوت ميغالو الأبيض. ويتميز حوت ميغالو الأبيض بلونه المميز الناصع البياض، وعدم وجود الزعنفة الظهرية، كما هو الحال في باقي أنواع الحيتان المعروفة. وتكوين الحوت الأبيض يتناسب مع الظروف البيئية شديدة البرودة التي يعيش فيها. وتم اكتشاف حوت ميغالو الأبيض لأول مرة عام 1991، حيث شاهدته مجموعة من الباحثين على الساحل الشرقي لأستراليا. وفي عام 2004 تم أخذ عينة من أنسجة الحوت، وتم التأكد من نوعه وأنه لونه أبيض بالكامل. وبعد العديد من الاقتراحات تم اختيار اسم ميغالو، وهو يعني الشاب الأبيض. وقد تم مشاهدة هذا الحوت أكثر من مرة حتى عام 2016. رقم 5. خفاش هندوراس الأبيض. وهو حيوان طائر من الثدييات، يعيش في الغابات الرطبة في أمريكا الوسطى. وهو خفاش صغير الحجم، طوله حوالي 4 سنتيمترات وليس له ذيل ظاهر، ولونه أبيض ثلجي. ويتغذى هذا الخفاش على الفواكه، ويعيش في أوراق نبات موز الجنة التي يصنع منها ملجأ له. وينتشر الخفاش الأبيض في الهندوراس ونيكاراغوا وكوستاريكا وبنما. رقم 6. السلحفاة البيضاء. وتم اكتشاف عدد قليل جدا منها يعد على أصابع اليد الواحدة، فوجد منها واحدة في البحر الأصفر بالصين. وعثر متطوعون في تركيا على سلحفاة بيضاء، وسلموها إلى مركز مختص لرعايتها إلى أن تبلغ السن المناسبة للعيش في البحر. وقال يعقوب كاسكا مدير مركز رعاية السلاحف البحرية في تركيا أن فرصة بقاء صغار السلاحف العادية على قيد الحياة هي 1 من 1000، في حين أن فرصة بقاء السلاحف البيضاء على قيد الحياة تقارب 1 في المليون، لأنها تمثل طعاما للأسماك، وكذلك هي مطمع للصيادين لارتفاع ثمنها. رقم 7.
الكنغر الأبيض النادر، وهو أشهر وأكبر الحيوانات الجرابية، ويتواجد في أستراليا في جزيرة تسمانيا. والكنغر الأبيض أو الأمهق نادر الوجود للغاية، فلقد أدت الطفرة الجينية النادرة إلى خلل الميلانين، مما جعل فراء هذا الحيوان باللون الأبيض، مع عين ومخالب وأنف وردية. وهذه الحيوانات حساسة للشمس، وتعاني عادة من مشاكل في الرؤية، وتكون عرضة للإصابة بالسرطان، مما يؤثر سلبا على معدلات البقاء على قيد الحياة. رقم 8. الطاووس الأبيض. الطاووس هو طائر من أكثر الطيور بهرجة وزهوا، وذلك لكثرة ريشه ولجماله. وأجمل أنواع الطاووس ألوانا هو الطاووس الأبيض، ويتميز بأن ريشه كله أبيض ثلجي. وتعود أهميته الثقافية للعديد من الحضارات القديمة، حيث كان يعد الطاووس كحارس الملوك، وكان يستخدم كرمز للعائلات الملكية والمتميزة في الهند. والطاووس الأبيض هو عبارة عن طاووس هندي مهجن تم تهجينه من قبل الإنسان، ولهذا فهو نادر الوجود، حيث لا يمكن رؤيته إلا في المحميات وحدائق الحيوان. ويعد من أغلى أنواع الطاووس بسبب قلته وصعوبة إنتاجه. ولون الطاووس الأبيض لا يأتي من البهاق، ولكنه ناتج عن التهجين الجيني. رقم 9. البطريق الأبيض. يعتبر طائر البطريق من الطيور المميزة في العالم، فهو من الطيور البحرية التي لا تستطيع الطيران، ويعيش هذا النوع في القارة القطبية الجنوبية، وله شكل يميزه عن باقي الطيور، ويمكنه السباحة في الماء. ولا توجد بطاريق ألوانها مختلفة إلا هذا البطريق الأمهق النادر، حيث تتميز باقي البطاريق بالريش الأبيض والأسود الذي يساعدها على التمويه. وتتميز البطاريق عن باقي الطيور لتأقلمهم المميز على ظروف الصيد تحت الماء والمناطق المتجمدة التي يقطنونها. رقم 10. البومة البيضاء، وتسمى بالبومة الثلجية، وهي أحد الطيور الجذابة، وسميت بهذا الاسم بسبب لون ريشها الأبيض الناصع مثل الثلج. وعين البومة الثلجية كبيرة وصفراء اللون. وتعيش البومة الثلجية بصفة أساسية في القطب الشمالي وفي المناطق المحيطة به، وهذا الريش الأبيض يجعلها تستطيع التخفي بسهولة في تلك المناطق الثلجية بفضل لون ريشها المشابه للون المنطقة بأكملها. رقم 11. الدب القطبي الأبيض، ويتواجد في منطقة القطب الشمالي الممتدة عبر شمالي ألاسكا وكندا وروسيا والنرويج وجرينلاند وما حولها. وعلى الرغم من أن هذه الحيوانات تعتبر قريبة للدببة البنية، إلا أنها طورت نمط حياتها بكثير عن أقاربها، حيث أصبح الكثير من خصائصها الجسدية متأقلما مع الحياة في بيئة منخفضة الحرارة، وتصطاد باستمرار على الجليد البحري وتمضي معظم وقتها بالبحر. رقم 12. الدولفين الصيني الأبيض، والمعروف أيضا بالدولفين الهندوباسفيكي الأحدب، وهو حيوان من الثدييات المائية. ويكون الدولفين البالغ عادة أبيضا أو رمادي اللون، بينما تتميز الدلافين التي تسكن على طول الساحل الصيني بلونها المائل للأبيض الوردي. ويبلغ طول الدولفين البالغ ما بين 220 إلى 250 سنتيمترا، ومحيط جسمه حوالي متر واحد، ويصل وزنه ما يقارب 200 كيلوغراما. والدولفين الأبيض الصيني لديه عيونا كبيرة وبصرا حادا. وتتواصل الدلافين البيضاء عبر الصرخات والصفارات. رقم 13. ذئب القطب الشمالي، ويسمى أيضا الذئب الأبيض وذئب الثلج، ويتميز بفرائه الناصع البياض وأنيابه الطويلة. وموطنه في شمال كندا وألاسكا والأجزاء الشمالية من غرينلاند. ويعتبر نوعا فرعيا من الذئب الرمادي. ويبلغ طول الذئب الأبيض من 90 إلى 150 سنتيمترا، ويزن ما يقارب 70 كيلوغراما. والذئب القطبي الأبيض لا يخاف من الناس نسبيا، فيمكنه أن يقترب من المناطق المأهولة بالناس في بعض الأحيان. رقم 14. غزال سينيكا الأبيض، وهو غزال ناصع البياض يتلون باللون الأبيض فقط، لكن أعداده قليلة جدا ومعرض لخطر الانقراض. ويتواجد في مقاطعة سينيكا في أمريكا فقط. وهذه الغزلان البيضاء جاءت من مجموعة من الجينات المتنحية بسبب زواج الأقارب المستمر بين الغزلان، مما أدى إلى إنتاج هذه الأجيال من الغزلان البيضاء. فالغزال الأبيض النادر ليس ألبينو أو بهاقي، فلونه طبيعي من التهجين الطبيعي. رقم 15. الفقمة البيضاء، فلقد حدثت بعض الطفرات في فقمات الفراء الشمالية، وأنتجت فقمات ثلجية بيضاء. وتمتاز هذه الفقمة بالبصر الحاد والسمع الشديد، وتقضي معظم وقتها داخل البحار. ويتكون غذاؤها الأساسي من الأسماك والحبار والطيور.
والفقمات ثدييات بحرية تقضي معظم وقتها في المحيط، وتتنفس مثل البشر والحيوانات البرية لأنها تمتلك رئتين. رقم 16. نمر البنغال الأبيض، ويعتبر ثاني أكبر أنواع النمور في العالم بعد نمر سيبيريا، ويسمى بالنمر الأبيض الملكي، وهو حيوان لاحم من فصيلة السنوريات. فروه أبيض ذو خطوط سوداء وعيون زرقاء وأنف وردي، ويصل طول نمر البنغال ل3 أمتار، ويزن حوالي 285 كيلوغراما. وغالبية النمور البيضاء جاءت من نسل مهان، وهو نمر بنغالي وجد في الغابة عام 1950. رقم 17. ببغاء الكوكاتو الأبيض، وتعيش ببغاوات الكوكاتو في موطنها الذي يمتد من جزر إندونيسيا الشرقية والفلبين، وحتى استراليا وغينيا الجديدة. ويصنف ببغاء الكوكاتو على أنه أذكى أنواع الطيور، حيث يتمتع بقدرات صوتية رهيبة، فيستطيع تعلم الألعاب وحل الألغاز. وكوكاتو ببغاء كبير الحجم بالمقارنة مع الببغاوات الأخرى، فيتراوح طوله من 30 إلى 60 سنتيمتر، ويصل وزنه من 300 إلى 1200 من الجرامات. رقم 18. القنفذ الألبين الأبيض، وهو من القنافذ الشرقية، والذي يعد أصغر نوع من أنواع القنافذ، وما يميزه هو طول الأرجل ولونه الأبيض الباهت. والقنفذ له القدرة السريعة للتكيف مع البيئة التي يعيش بها، لذلك يقال عنه الكائن الاجتماعي. والقنفذ يأكل الخنافس والضفادع والديدان والحشرات والخضروات. رقم 19. الغوريلا سنوفليك البيضاء. الغوريلا البيضاء كانت من أكثر الحيوانات البيضاء المعروفة جيدا، وكانت لها جاذبية شعبية في حديقة الحيوان في برشلونة في أسبانيا. وهي غوريلا ألبينو، أي أنها مصابة بمرض البهاق، ولم يتم العثور إلا على غوريلا وحيدة مصابة بهذا المرض، وقد تم إيداعها في إحدى حدائق الحيوان في أسبانيا. وجرت محاولات كثيرة لإنتاج أفراد آخرين من نسل هذه الغوريلا يحملون هذه الطفرة الجينية، لما تتميز به من شكل جذاب ومختلف، لكن كل المحاولات باءت بالفشل. وأصيبت الغوريلا سنوفليك في النهاية بمرض سرطان الجلد، ونفقت في عام 2003 عن عمر وصل 40 سنة. رقم 20. الأسد الأبيض، وهو شكل فريد ذو حالة وراثية، ولم يكن وجود الأسود البيضاء مؤكدا حتى أواخر القرن العشرين. فلمئات السنين السابقة كان يعتقد أن قصة وجود الأسد الأبيض ليس سوى أساطيرا وخرافات تدور في جنوب أفريقيا. وفي أوائل القرن العشرين ذكر بعض الأشخاص أنهم قد شاهدوا أسودا بيضاء، إلى أن عثر على أشبال بيضاء حقيقية في محمية طرائد تمبفات الخاصة عام 1975. ولون الأسد الأبيض ناتج عن طفرة جينية لأنواع الأسود المعروفة بلونها البني الفاتح عن طريق التزاوج بينها. فالأسد الأبيض ليس أمهقا، وإنما لونه الأبيض يعود إلى نوع من الجينات المتنحية. وفي عام 2003 تم إطلاق الأسد الأبيض للعيش في الحياة البرية، وكانت محاولات الصيد التي قامت بها اللبؤات البيضاء كانت مساوية وربما أعلى من المحاولات التي قامت بها اللبؤات السمراء، مما أكد أن الأسد الأبيض بنفس شراسة باقي الأنواع. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.